اقوى كود حساسية تحديث الجديد 30 60 90 frame. طبعا الحساسية يا اخوان فخمة فخمة فخمة. تابع معي، شوف، جربها وان شاء الله غير تدعيلي عليها. انقل يا معلم، عندك بدون منظار حطه 149، وبدون منظار ثاني 149، نقطة استهداف 77، ومنظار 52. عندك منظار 3 39، ومنظار 4 39، منظار 6 حطه 19، ومنظار 8 حطه 15. بتنزل تحت حساسية ال ADS، بتروح بدون منظار 148 نفس الفوق، والثاني 148، نقطة الاستهداف 133، ومنظار 2 50، منظار 3 42، ومنظار 4 95، وعندك منظار 6 73، ومنظار 8 60. حساسية الكاميرا هاي انت وكيف حسب، انت حطها، جرب هاي الحساسية، حط 252، 189، 260. جيروسكوب بدون منظار 131، وبدون المنظار الثاني 123، نقطة استهداف 290، منظار 2 235، منظار 3 200، منظار 4 162، منظار 6 114، ومنظار 8 101. وادعوا لي عليها. إذا عجبكم المقطع like واشتراك القناة مشان نضل ننزل كل يوم، نستمر إن شاء الله.